السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. ان شاء الله غادي يكون اول فيديو كنحط لكم في القناة ديالي مع بداية 2023. كيكون هذا اول فيديو البنات. ان شاء الله تكون هذه السنة هذه سنة خير عليكم، وان شاء الله تحققوا فيها الانجازات اللي نتوما كتمناوهم وتوصلوا لداكشي اللي بغيتو يا ربي، وتكون حسن من السنة الماضية ان شاء الله. فباش ما نطولش عليكم الكبيدات ديالي، اليوم جيت نشارك معكم هاد الزوج ديال المشاطي. يعني البنات اللي كيبغيو ياخذوا مشطه سوشوار غادي نشوفوا هنايا اينا وحده فيهم اللي حسن، باش هكايا بلا ما تزرفي اختي وتاخدي المشطه اللي يعني غتستعمليها وغادا تكون بطبيعة الحال عملية. الا كنتي اول مرة كتشاهدي القناة ديالي ما تنسيش انك تضغطي على زر الاشتراك، هكا ان شاء الله غادي يبقى يوصلك مني كل جديد. هنايا كيف ما كتشوفوا الغزالات ديالي، عندنا ال One Step وعندنا هذه ماركة ديال كيمي. كل وحده فيهم راه غنوريكم l'emballage ديالها، وكل وحده فيهم غتعرفوا الايجابيات والسلبيات ديالها. بالنسبة لهذه البنات، هذه ماركة ديال كيمي، الثمن ديالها 150 درهم، تقدروا تلقاوها حتى ب 130 درهم. اللي عجبني فيها البنات انها عملية في الشدة، يعني الشدة ديالها عملية، زائد انها الحرارة راها كتسخن مزيان، كتهبط الزغبه، يعني ولو كتكون الزغبه bouclée بزاف وداكشي، une fois كتهبطي بها هكايا الشعر ديالك كيتسرح. هاد القضيات هاد جوج ديال القضيات زوينين فيها. حاجة اللي ما عجبتنيش فيها البنات انها قد ما يعني ما حدها كتسخر عادي وانتي كتصاوبي بها، والحرارة ديالها راه كتطلع، يعني راه فيها هنايا، يعني حتى كتبداي تنقصي نتيا ولو كتكوني كتنقصي ليها في الحرارة. اللي ما عجبنيش فيها انهم هاد السنينات هادو اللي كتشوفوهم حمر كيبقاو كيوليو سخانين بزاف، يعني ما غتقدريش تحطيها على الفروه ديال راسك كمشطه عادية، تحطيها بحال هكا وتهبطي ما غتقدريش. فبالنسبه لهذه هي اللي ما عجبتنيش فيها، اما هي زوينة، الشدة ديالها زوينة. بالنسبة لهكا يتسرحي الشعر غير من التحت، عملية سهلة في الخدمة، وحتى الثمن ديالها البنات راه زوين، يعني في المتناول. كيكون هذا هو الراي ديالي في هذه. ندوزو البنات لهذه. بالنسبة لهذه ال One Step كتريقل من هنا. بالنسبة لل réglage ديالها في الاولى البنات كطلعوها حتى ال high، يعني حتى كتسخن مزيان. هذه اللي زوين فيها انها دايرة فحال السوشوار، فيها الحرارة موزعة. من بعد البنات ما كتسخن مزيان كتنقصوا، كتردوها ال middle ولا كتردوها low على حساب الشعر ديالكم واش دهني ولا ناشف بزاف. اللي زوين فيها البنات انك كتقدري هاد السنينات هادو اللي كتشوفوهم هنايا هادو ما كيسخنوش، فالحراره كتخرج من هنا، يعني هذيك الحرارة كلها راه كتخرج من هاد اللعيبات هاد، يعني كتخرج من الداخل. كيفاش غنشرح لكم؟ بالنسبة لهاد السنينات هادو ما كيسخنوش، يعني كتقدري تحطيها هكايا على الفروه ديال راسك عادي وتهبطي. زايد انها ما كتحرقش الشعر حيتاش فيها الحرارة موزعة كيف ما قلت لكم. وبالنسبة للحاجة اللي ما عجبتنيش فيها، ماشي ما عجبتنيش فيها، غير هي مع الاستعمال البنات غادي نتعودوا عليها، هي الشدة ديالها كبيرة، يعني بوحديتك هكا في الاول ملي غتكوني كتصاوبيها، ملي عاد غادا تاخديها راه عادي غادا تجيك صعيبة في الخدمة ديالها، ولكن مع الاستعمال البنات زوينة زوينة زوينة. تقدري تمشطي بها الشعر ديالك هكا، تقدري تبوكلي بها الشعر ديالك، يعني بالنسبة لهاد المشطه هذه صراحة انا كنشوف انها كتستحق الثمن ديالها. حاليا متواجدة بالثمن ديال 220 درهم، تقدروا تلقاوها حتى 200 درهم. هاد الماركة اللي غنوريكم انا بالضبط، يعني ماشي غادا نقول لكم راها top top top، يعني كاين محسن منها. و l'origine ديالها سميتها Revlon، الا عرفتوها يعني، ولا نشوف نحط لكم التصويره ديالها في الاخر ديال الفيديو. l'origine ديالها سميتها Revlon. بالنسبة لهذه عملية البنات هكايا مع المدرسة ولا ال lycée، المهم بنات ديال la fac كيكون مازال ما عندهمش، ما يمكنش ليهم ياخذوا هذيك الاخرى اللي مجهده، راه الثمن ديالها البنات فايت 1000 درهم، ولكن يعني حاجة زوينة. وتا هذه راه ما كتعبش، غير كيف ما قلت لكم الشدة ديالها شي شوية صعيبة، وفي الاول كتجيكم صعيبة في الاستعمال. دابا غادا نوريكم l'emballage ديالهم باش كل وحده تعرفوا، يعني الا بغيتيو تاخذوا هذه تعرفوا l'emballage ديالها كيفاش داير، ولا بغيتيو تاخذوا هذه كذلك تعرفوا l'emballage ديالها كيفاش داير. بالنسبة ل One Step البنات، هادي ها هي، هذا هو l'emballage ديالها. هنايا بغيتكم تردوا ليا البال غير لهاد اللعيبة هادي، كيخص تكون هنايا Germany Technology. كاينه وحده اخرى ما كتكونش فيها، هذيك عادية كاع، هذيك كدير غير شي 130 درهم، راه كاينه في جوميا كاع غير ب 100 درهم ولا 99 درهم، راه هي نيت، راه كاين الفرق ديال درهم. كيكون هذا هو l'emballage ديالها. مهم ردوا البال لهاد القضية هذه، خص تكون فيها هنايا هاد الراية ديال المانيا. ندوزو l'emballage ديال هادي. بالنسبة l'emballage ديال هادي البنات، هذا هو l'emballage ديالها. مهم راه فيهم بزاف ديال l'emballage ات مختلفين، انا مختلفين ولكن راه ماشي نفس ال marque، يعني حتى الا كنتي غتاخدي خدي هادي. درجه الحرارة ديالها كتوصل حتى ل 230 درجه، وبالنسبة لهادي كتوصل ها هي 1200 واط، ها هي ال power ديالها، الجهد ديالها 1200 واط. وردوا البال حتى لهاد القضية هادي البنات، راه كاين بعض l'emballage ات كتكون فيهم 1000 واط، وكاين بعض l'emballage ات كتكون فيهم ماشي l'emballage، يعني انا راه ملي كنقول لكم l'emballage راه كندوي حتى على ال pièce اللي لداخل، كتكون فيها هنايا 1000 ولا 1200. هادي 1200 راه هي اللي زوينة اللي فيها 1200، وفيها هنايا ملي كنقلبوها هاد الراية ديال Germany Technology. كنتمنى البنات هاد la vidéo هادي تكون عجباتكم، تكونوا استفدتوا منها، تبارطاجيوها مع صحاباتكم، تخليو ليا les likes ديالكم، les commentaires زوينين ديالكم، وخليو ليا حتى اراء، يعني شنو اللي تبغيو ندوي لكم عليه، شنو ال produit اللي تبغيو نشاركو معكم، شنو les marques ديال les séchoirs ولا ديال les plaques اللي تبغيو نشاركها معكم. وخليو الاشتراك في القناة باش هكا نزيدوا القدام وتزيد تكبر العائلة ديالنا، علاش لا. وبسلامه عليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.